السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا سيري نيميرو 2. إذا بالنسبة لا سيري نيميرو 1 راه لو لين ديالها غنحطها لكم في الديسكريبسيون. دونك سيري نيميرو 1 شنو درنا فيها واحد الكونترول نيميرو 2 دوزيام سيمستر. اشنو كان فيه روبير دون لو بلان وفيه ايكواسيون دون دروات وفيه لي سيستيم. دابا بالنسبة لهاد السيري نيميرو 2 خديت واحد ليكزامان ديال 2018. اشنو فيه هاد ليكزامان؟ خديت منه لا لوسون ديال روبير دون لو بلان، ايكواسيون دون دروات و فونكسيون لينيير اي فونكسيون افين. دونك عندي هنايا دو زيكزارسيس. ليكزارسيس نيميرو 1 فيه روبير دون لو بلان و فيه en même temps équation d'une droite. alors بالنسبة لهنايا on considère le repère orthonormé OIJ. اذا واخا ما كتبتهاش هنايا غير باش نستغل ليسباس، اعتبروها بلي راه كاينه. دونك اون كونسيدير دون لو روبير orthonormé OIJ les points A de coordonnées 1 7, B moins 6 3, C 0 moins 1. La première question, calculer le vecteur ou bien les coordonnées du vecteur AB. C'est-à-dire بغينا les vecteurs, les coordonnées plutôt ديال vecteur AB وبغينا la distance AB et la distance AC. Puis déduire, يعني من خلال هادشي اللي غتلقاو هنايا, déduire que le triangle ABC est un triangle isocèle en A. Donc je pense بالنسبة la première question c'est clair. La deuxième question, déterminer les coordonnées de L milieu de segment BC. Donc déterminer les coordonnées de point L, واخا ما كتبش انا هنا point راه باينه بلي راه point milieu de segment. هنا ما كتبش le terme segment ou bien le mot segment, راه كنقصد segment BC. Voilà. La troisième question plutôt, montrer que l'équation réduite de la droite BC est y égale à moins 2 sur 3x moins 1. إذا أشنو غديروا في هاد لا كيستيون نيميرو 3؟ نتوما غتقلبوا على ليكواسيون ريدويت دو لا دروات بي سي، غتقلبوا عليها وفي الاخر خاصكم تلقاوها هي هادي y égale à moins 2 sur 3x moins 1. اشنو قلنا؟ l'équation cartésienne ديال واحد plutôt l'équation réduite ديال واحد لا دروات s'écrit sous forme de y égale à m x plus p. c'est-à-dire هادي راه m moins 2 sur 3 و p هي moins 1. دونك هاد ام اش كتسمى الكوفيسيون ديريكتور دو لا دروات بي سي. هادي كوفيسيون ديريكتور. وكيفاش غنلقى الكوفيسيون ديريكتور اللي كنسميها ام غنستعمل لي كوردوني ديال هاد لي بوين اللي هما بي سي. ها هما بي سي. غنعاودكم باش تلقاو لا ريبونس. ومن بعد باش غتلقاو هاد كي اللي هي موان 1 بي بلوتو، هاد بي اللي هي موان 1 كيفاش غتلقاوها؟ غتاخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي دروات لا، سيتادير لا دروات بي سي، غتاخدو اما بي ولا سي وغتعوضوا لي كوردوني ديال هذاك لو بوين اللي خديتو في هذيك ليكواسيون اللي غتلقاو هنايا اللي فيها بي، وغتلقاو بي ايكال موان 1. دونك هادشي درناه في لي سيونس اللي قبل. دابا كنراجعوا حنايا بوغ ليكزامان ريجيونال. هذا هو الهدف. لا كاتريام كيستيون، déterminer l'équation réduite de la droite D passant par A et perpendiculaire à la droite BC. هنا السؤال اللي مطروح هو بغينا نلقاو ليكواسيون ريدويت لا دروات دي. هاد دي باس باغ لو بوين ا. باش غتنفعني هاد باس باغ لو بوين ا، هاد ا كتنفعني لي كوردوني ديالها باش نلقاو بي اللي كتكون في ليكواسيون ريدويت. اذا ا غنلقاو بها بي اي بيربونديكولار بي سي. هاد بيربونديكولار غتنفعني باش نلقى ام، سيتادير لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات بي سي. غتنفعني هاد بيربونديكولار ou bien هاد بيربونديكولار تنفعني باش تلقاو لو كوفيسيون ديريكتور ديال لا دروات دي. دي بيربونديكولار بي سي عندنا واحد القاعده كتقول البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم بجوج ايكال موان 1. بالنسبه لا كيستيون نيميرو 5، montrer que D est la médiatrice de segment BC. هاد السؤال ديجا درناه. نتوما خاصكم غير تبينوا بلي راه دي اي لا ميدياتريس دو بي سي. هنا خاصكم تبينوا دو شوز، جوج ديال الحوايج اللي خاصكم تبينوا. اولا خاصكم تبينوا بلي راه دي
est perpendiculaire à BC la droite D خاصكم تبينوا بلي راه perpendiculaire à BC وحاجة الثانية هي غتبينوا أن D passe par le milieu de segment BC يعني غتقلبوا على الميليو ديال BC واحد لو بوين وغتاخدوا لي كوردوني ديال هذاك لو بوين اللي هو ميليو ديال سيغمون BC وغتعوضوها في ليكواسيون ريدويت ديال D وغتلقاوها صحيحة. دونك نعاود خاصكم تاكدوا من جوج ديال الحوايج هنايا. اولا تاكدوا بلي راه دي و بي سي سون بيربونديكولار يعني هاد لي دو دروات. والحاجه الثانيه هي دي باس بار لو ميليو دو سيغمون بي سي. كيفاش غتقلبوا على لو ميليو ديال بي سي واحد لو بوين لي كوردوني ديالو غتعوضوا هذيك لي كوردوني ديال هذاك لو ميليو في ليكواسيون ريدويت ديال دي وغتلقاو بلي راه كيحقوا هذوك لي كوردوني كيحقوا لكم هاد ليكواسيون ريدويت. دونك غتقولوا بلي راه دي اي لا ميدياتريس دو سيغمون بي سي. دونك هذا بالنسبه لإكزرسيس نيميرو 1. دابا غندوزو لإكزرسيس نيميرو 2. دونك هادشي اللي كان مطروح في هاد ليكزامان هذا. نقول لكم شحال التنقيط اللي كان. تنقيط 4 بوين. دونك 4 بوين. بالنسبه لإكزرسيس نيميرو 2 اللي كيتعلق فونكسيون لينيير اي افين فونكسيون افين. دونك هنا عندنا برومييرمون وهنا دوزيامون. في برومييرمون غنتكلموا على واحد لا فونكسيون اللي سميتها جي اللي هي فونكسيون لينيير. وفي دوزيامون غنتكلموا على واحد لا فونكسيون اللي هي فونكسيون افين اللي هي اف. داكور. Premièrement, soit j'ai la fonction linéaire telle que g de x égale à 1 sur 2x. كنعرفوا بلي راه لا فونكسيون لينيير سيكري سو فورم ديال جي اكس ايكال ا اكس. هذا كيتسمى الكوفيسيون ديال لا فونكسيون لينيير جي. داكور. وهنايا بالنسبه لا بروميير كيستيون ديتيرميني ليماج دو موان 4 باغ لا فونكسيون جي. هادشي درناه مرارا وتكرارا. دابا كندير واحد الغابيل. La deuxième question, c'est-à-dire B, quel est l'antécédent de 6 par la fonction linéaire G? La troisième question, tracez la représentation graphique de la fonction linéaire G. إذن troisième question, ou bien la question C, غترسموا يعني تمثيل المبياني لهاد الدالة G اللي هي fonction linéaire. Donc هذه بالنسبة لبرومييرمون. بالنسبة لدوزيامون soit D soit la droite D la représentation graphique de la fonction affine f. هاد لا droite هي لا droite D هي la représentation graphique de la fonction affine f. هادي راه لا فونكسيون افين. علاش لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون افين باش عرفتيها بلي راه افين ماشي لينيير؟ قلنا لا فونكسيون لينيير باس توجور باغ لوريجين ديال روبير باغ او. بويسك هاد لا دوات ما دايزاش من لوريجين او سيتادير ماشي فونكسيون لينيير. هادي فونكسيون افين. علاش؟ لان لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد لا فونكسيون افين نو باس با باغ لوريجين ديال روبير. اذا من خلال هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك غنجاوب على هاد لي كيستيون لي 3 كيستيون. لا بروميير كيستيون déterminer l'image de 2 de nombre 2 ou bien de 2 par la fonction f. إذا بغينا l'image ديال 2 c'est-à-dire x égale à 2 غتقلبوا على y égale à combien. دونك ها هي 2 x égale à 2 غتمشيو حتى تلاقاو مع الدي مع لا دروات الدي. ملي غتلقاو هذاك لو بوين ديال الانترسيكسيون مع الدي غتمشيو لاي وغتقراو شحال لا فالور. هذيك لا فالور هي ليماج ديال 2 باغ لا فونكسيون اف. بالنسبه لا كيستيون بي ديتيرميني لونتيسيدون دو 1 باغ لا فونكسيون اف. يعني هاد 1 راه هي y غتمشيو ل y ايكال 1 وغتمشيو تلاقاو مع لا دغوات دي في هذاك لو بوين غتهبطوا ولا غتطلعوا باش تقراو شحال كيساوي اكس. اذا هنا عطاوكم اكس قالوا حسبوا لنا ايكغيك شحال وهنا عطاوكم ايكغيك قال لكم حسبوا اكس شحال من خلال هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك. الور بالنسبه لا طوازيام كيستيون اللي هي لا كيستيون سي
déterminer f de x en fonction de x. يعني déterminer la fonction affine g, ou bien f plutôt. Déterminer la fonction affine g. يعني g de x égale à combien. يعني بحال هاد l'exercice هذا بحال بالمقلوب. هادشي اللي قبل شنو كنا كنديرو، كتكون عندي لا فونكسيون اف التعبير ديالها، عاد تيكون لا كيستيون مثلا ديتيرميني ليماج 2 ou bien déterminer l'antécédent 2 عاد tracer dans le repère la représentation graphique de la fonction affine مثلا جي. دابا العكس، عطاوني لا ريبريزونطاسيون غرافيك ومن خلال هاد لا ريبريزونطاسيون غرافيك غنجبد الاجوبه ديال هاد الكيستيون. اذا كما قلت لكم بالنسبه للسيري نيميرو 1 يعني كيتعلق بالكونترول نيميرو 2 دوزيام سيمستر، غنحط لكم لو لين في ديسكريبسيون، ولا كوريكسيون ديال هاد السيري غنحط لكم لو لين في ديسكريبسيون. دونك غنعطيكم هادي باش تخدموها ابري واحد 24 اور، يعني واحد بين المهم نعطيكم النهار تقريبا باش اللي غيخدم يخدم يحاول باش يجاوب على هاد السيري، وغنلوح لكم يعني لا كوريكسيون وغتشوفوا لي فوت ديالكم وغتشوفوا تقريبا شحال غتجيبوا. بالنسبه لهاد لا كيستيون نيميرو 2 شحال من بوين عندنا هنايا حتى هي 4 بوين، سيتادير هاد لي 3 لوسون على 8 بوين، 4 بوين هنا وهنا 4 بوين هي 8 بوين. نتوما غتشوفوا شحال تقريبا غيكون التنقيط اللي غتجيبوا بالنسبه لي كيستيون اللي غيكون عندكم صحاح. دونك كنتمنى تكونوا تجاوبوا يعني بواحد التركيز، واعتمدوا على ريوسكم واختبروا ريوسكم باش تعلموا من هنا غتعلموا، وان شاء الله مستقبلا غنبقاو نديروا لي سيري كونسيرنون لي زيكزامان ديال لي زاني بريسيدونت. دونك سي يو نيكست تايم ان شاء الله.